الو، واخيرا اتصلت بيك، واخيرا. ما اريد اسمع اي تبارير، اسمعيني. يعني شنو معقولة صار لي شهرين ما مكلكه على الانترنت؟ اصلا انت ما تطفين الواي فاي حبيبتي، انت ما تطفين الواي فاي، ما اعرفك اني. سمعي، ترى الحزين تكفيه الاشارة، انت تريدين تعرفيني، اي تريدين تعوفيني، انا اقول لك زين. سويت عملية مال جنوب انفيه بالكذب، like ما سويتيني. اطب عليك على الواتساب القى اخر حضور 20/9، لك شنو انت بنكه 3 اشهر صار لك ماكو. اطب على الويتشات ايش قد رجيته اريدك تطلعين، كلها طلعت لي وانت ما طلعتي لي. ادز لي الصورة على التلغراف، ولا يمك ولا عبالك، ماكو. احكي وياك على الفايبر، اكتب لك احبك تدزي لي سمايل اصفر، اكتب لك اشتاقيت لك تدزي لي سمايل فاك حلقة ويضحك، اقول لك اريد اشوفك تدزي لي سمايل احمر وبعصبيه، خرب الحب اللي يخلص، بس سمايلات بس سمايلات كافي. وكل هذا ما كفاك، تسوين screenshot للمحادثه وتنشريها على الفيس وتكتبين بقى هذا الزاحف. ليش عبالك انا ما اعرف انت تقصديني؟ انت تقصديني زين، وانا ما جرحني هذا الموضوع، جرحني تدزي اغنية حسين الجسمي. ليش؟ مو يعني انا مو ابن عائلة، مو شباب بعدني، خو ادعي علي، ادعي شنو دازت لي حسين الجسمي؟ okay هسه انا عصبي براس السنة، لازم نطلع واحكي غير كلام. يلا يلا bye bye.